يعطيكم العافية جميعا. رح نشرح بفيديو صغير درس الفاكتور برودكت أو الكروس برودكت اللي هو chapter 23 بكتابنا. بداية حنعدد ال objectives. First one حتكون definition. Second one حناخد ال properties. Third one حنحكي عن الفاكتور برودكت and determinants. وأخيرا حنحكي عن calculation of areas. هون في عنا نوعين من ال areas. ال area للبارالوجرام وال area للتراينجل. Definition: in space referred to direct orthonormal system حناخد two vectors u and v vectors هن non-collinear. الكروس برودكت بين ال u وال v vector حيعطينا فاكتور ثالث هو orthogonal عليهم، يعني حتكون ال w vector orthogonal على ال v و orthogonal على ال u. بعدين إذا بدنا نجيب الماجنتيود أو النورم لل w vectors اللي هي النورم لليو كروس في فاكتور بتعطينا ايكوال النورم لليو فاكتور ضرب النورم للفي فاكتور ضرب الساين للانجل بين اليو والفي فاكتورز. نحن بنعرف انه سابقا اخذين نحن النورم لليو دوت في فاكتورز بتساوي النورم لليو ضرب النورم للفي ضرب الكوساين. فالفرق هون بين الكروس والدوت هو الساين والكوساين. بالكروس بناخذ الساين، والدوت بناخذ كوساين. ننتقل عنا اثنين remarks هون. if u and v vectors are collinear the cross product بين u وال v بيطلع 0. وإذا عنا 3 points a b and c collinear يعني ال a b cross a c equal ل 0 vectors. properties عنا let u v and w هن 3 vectors and let a and b two real numbers. u cross u equal ل 0 vectors. u vector cross v vector equal ل minus v vector cross u vector. يعني إذا بلشنا قلنا u vector cross v vector حيعطينا ال upward هي w vectors، بينما إذا بلشنا v vector cross u vector حتعطينا downward لل w vectors، فبتقلب الساين عنا. Third one if u cross v plus w هون نعمل distribution فبصير عنا u cross v plus u cross w. Fourth one إذا عنا real number a u vector ضرب ال v vectors فينا نكتبها نحنا u vectors مضروبة بال a v vectors، أو فينا ناخد ال a common لبرا ونقول u vector ضرب ال v vectors. Fifth one إذا a ضرب ال u vector a u vectors times ال b v vectors فينا ناخد ال a وال b نحطهم ببراكت سوا ونجيب ال u vector cross v vectors. هلا حننتقل للفاكتور product and determinants. حناخد نحنا two vectors let u vector عندها a b c and ال v vectors حناخد عندهم alpha beta and gamma two vectors and let w vectors حنجيب نحنا u vector cross v vectors. يعني w vectors اللي هي equal لل u vector ضرب أو cross لل v vectors هيكون كتابتها على طريقة الديترمينانت. هناخد ال I وال J وال K نكتب الكوردينيت لل U vectors والكوردينيت لل V vectors ونبلش فيهم نقسمهم وحدة وحدة. أخدنا ال I بنحطهم نعمل ديترمينانت صغير بناخد الكوردينيتس اللي بقيوا اللي عنا هن ال B والبيتا وال C والجاما. بلشنا هون بلس، تاني وحدة هتكون عندي ماينس، هاخد ال J بلغي هيدا السطر اللي تحتها، فبيبقى عنا نحنا بقلب الديترمينانت هيبقى عندي A وألفا و C وجاما بلس k vectors هألغي السطر k vectors هيبقى عنا a alpha و b beta equal. نرجع نعمل هلا هون نحل determinant هيدا ال determinant الصغير اللي طلع عنا، فبنترك ال i factor مثل ما هي، بس هون بنعمل ضرب، نضرب ال b بالجاما minus البيتا بالc b times gamma minus c times beta أو beta times c minus j vector حطيناها نفس الطريقة a times gamma minus alpha times c plus k vector مضروب بال a times beta minus alpha times b. حناخد مثل هون عليهم تتوضح هون الأمور أكتر. Consider the points a عندها coordinate 2 3 0 and b عندها minus 1 4 and 0. السؤال بأننا calculate OA vector cross OB vectors. كنا بنعرف إنه الكوردينيت لل O هي 0 0 0، فبنجيب ال OA vectors وبنجيب ال OB vectors.
ال OA فاكتور كوردينيت اللي إلها هي 2 3 0 وال OB فاكتورز هن -1 2 0. إذا بدنا نجيب ال OA فاكتور كروس OB فاكتورز مثل ما قلنا بالديترمنت نحط IJK كوردينيت لل OA كوردينيت لل OB. نكتب ال I فاكتورز حطيناها بقى عنا نحن قلنا بدنا ناخذ هول الكوردينيتس اللي بقيوا عنا. حنيجي نضرب 3 times 0 minus 2 times 0 minus J فاكتورز. حنلغي السطر اللي هون حيصير عنا 2 times 0 minus into minus 1 times 0 plus ال K فاكتورز ونلغي السطر اللي تحتها بصير عنا 2 times 2 minus لا minus 1 times 3. بيطلع عنا جواب حيصير عنا 3 times 0 هي 0 0 حيصير عنا 0i minus 0j plus 7k. كمان حناخد هلا هون حنعطي نوت norm أو distance of u عندها x y z. النورم اللي هي الماجنتيود قلنا نحن اللي كنا بنعرفها من الجريد 9. إذا بدنا نجيب نحن الديستانس بعطينا هي راديكال ل x سكوير بلس y سكوير. هلا بما انه عم نحكي بالسبيس زادت عنا نحن z سكوير. example هناخد we have نحن سابقا كنا حالين انه ال OA فاكتور cross OB فاكتورز طلع عنا جواب 0 فاكتور minus 0i فاكتور minus 0j فاكتور بلس 7k فاكتور. then النورم لل OA cross OB بتساوي راديكال 0 سكوير بلس 0 سكوير بلس 7 سكوير هي راديكال ل 49 equal ل 7. أخيرا هنحكي عن ال area of parallelogram and triangles. هنبلش ال area of parallelogram OABC. هناخد parallelogram OABC بنعرفها نحن من الجريد 8 إنه هي البيز تايمز هاي. لما صرنا عم نحكي بدرس الكروس برودكت فينا نقول عنها هي النورم لل OA cross OB فاكتورز. ومنا نكتب نحن اليونت تاعت الاريا هي اليونت سكوير اكيد لانه كتبنا يونت سكوير هون لانه ما بعرف اذا اعطينا سنتيمتر متر فبنكتب يونت سكوير طالما هي مجهوله. هناخد مثل calculate the area of the parallelogram OABC. From the previous example نحن طلعنا ال OA cross OB كنا كاتبينها بشكل الديترمينانت هذا الشكل وحسبناه هون نحن وزعناه وطلع الجواب عنا equal ل 0i minus 0j plus 7k. وجبنا النورم لل O فجبنا بنجيب نحن ال OA فاكتور cross OB فاكتورز بتطلع عنا الراديكال ل 0 سكوير بلس 0 سكوير بلس 7 سكوير طلع جوابه equal ل 7. فأخيرا بنستنتج إنه ال area of parallelogram equal ل 7 unit square. ننتقل لل area of triangle. ال area of triangle هناخد نحن triangle OAB حافظينها من الجريد 8 هي ال base times height over 2. بحالة ال cross product هي النورم لل OA cross OB over 2. example calculate the area of triangle OAB. ال area of triangle OAB هي النورم لل OA cross OB over 2 equal ل 7 over 2. نحن كنا جايبينها السؤال اللي قبل هي 7 نورم لل OA cross OB طلع عنا نحن 7 أو فينا نقول نحن هي الاريا للبارم over 2 ف 7 over 2 equal ل 3.5 unit square. application قايلنا إن an orthonormal system OIJK vectors consider the points A, B, A عندها 1 2 3 and B عندها 3 2 1. السؤال بيقلنا determine a vector n اللي هو normal to plane OAB يعني كأنه عم يقول لي جيب normal vectors n. السؤال رقم 2 عم بيقلنا calculate the area of triangle OAB. هنمشي بالحال لنجيب ال n vectors نحن هي بتقلنا إنه بدنا نجيب ال OA vector cross. كمان هيدي طريقة تانية لكتابة ال cross product فينا نكتبها على طريقة الضرب أو فينا نكتبها بهذا الشكل. فال n vectors هي OA vector cross OB vectors. حطينا ال determinant IJK جبنا ال OA vectors بيطلع عنا 1 2 3. ال OB vectors بيطلع عنا ال coordinate اللي 3 2 1. نفس الطريقة بنجيب نحن نحط ال I بنلغي السطر اللي تحت نضرب 2 times 1 minus 2 times 3 فبيطلع عنا minus 4 I vectors minus J vectors. فعنا هون طالع بلس هلا ببين بيكون عنا جوات البراكت فيه ماينس minus J vector بنلغي السطر اللي هون فبنضرب 1 times 1 هي 1 minus 3 times 3 هي 9 ف 1
minus 9 بيطلع عنا جواب minus 8. وفي عنا minus j فاكتور هون. minus مع minus بتتحول بتصير plus 8j فاكتور. plus k نلغي هذا السطر اللي هون، نضرب 1 times 2 هي 2 minus 3 times 2 6، فصار عنا 2 minus 6 فبيطلع minus 4 و plus k فبصير الجواب minus 4k vector. A vector normal to plane OAB is an n vector، فالcoordinate هن بيطلع عنا minus 4 8 minus 4. فهون حطيناها نحن فينا نكتبها يعني minus 4 plus 8 و minus 4، أو فينا نعمل نحن divide على 4، فإذا قسمناها على 4 فبتصير هيدي minus 1 2 و minus 1، وفينا نتركها مثل ما قلنا minus 4 و 8 و 4. السؤال رقم 2 كان قايل لنا calculate the area of triangle OAB. The area of triangle OAB is هي بتساوي OA vector cross OB vectors over 2. OA cross OB normal vector لإلهم هي الراديكال لل 4 square plus 8 square plus 4 square، فبيطلع عنا جواب 69 راديكال 69 over 2، فبيطلع جواب عنا الفاينل انسر هي 2 راديكال 6 unit square. يعطيكم ألف عافية، شكرا لكم.